Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous avons étudié la leçon de la lettre de V. بون اليوم غادي نخدموا الدرس ديال لا lettre de V. بون غادي نحاولوا اننا نخدموا هذا التمرين التمهيدي باش نستافدوا اكثر عاد ندوزوا للدرس ديالنا. En petit groupe, observez les documents puis répondez aux questions. قالك في واحد المجموعة صغيرة غادي تلاحظ هاد الوثائق وغادي تجاوب على الأسئلة التالية. Je relis chaque document à sa légende. قالك غادي تربط كل وثيقة بالعبارة ديالها. بون هنايا عندنا البروميير ايماج او البروميير دوكيمون هي هذا. des élèves qui viennent d'apprendre une bonne nouvelle. واش طلاب او التلاميذ كيسمعوا الاخبار الجيدة. واش un message de vœux à l'occasion d'un succès. واش رسالة ديال التهنئة بمناسبة النجاح. أو لا l'affiche d'une compétition organisée dans une école. قالك ولا ملصق بالمسابقة اللي نظمتها المؤسسة أو المدرسة. وي هذا des élèves qui viennent d'apprendre une bonne nouvelle. غادي نربطوها العبارة الأولى مع غادي نربطو الوثيقة الأولى مع العبارة الأولى. الدوزيام دوكيمون هو هذا. قالك واش ان ميساج دو فو à l'occasion d'un succès ولا هو رسالة ديال التهنئة بالمناسبة ديال النجاح. اولا لافيش دين كومبيتيسيون اورغانيزي دون زين ايكول اولا ملصق بالمناسبة ديال واحد المسابقة نظمتها المؤسسة. بون هذا دوزيام دوكيمون هو واحد لافيش ملصق d'une compétition organisée dans une école. واحد الملصق بالمناسبة ديال المسابقة اللي نظمتها المدرسة. بون غادي الوثيقة الثانية هي هذه غادي نربطوها مع العبارة الثالثة. والعبارة والوثيقة الثالثة هي هذه واحد هي لا lettre de vœux. بون هي بيان سور غادي تكون ان ميساج دو فو à l'occasion d'un succès. هي واحد رسالة ديال التهنئة بالمناسبة ديال النجاح. بون غادي نربطوها غادي نربطو الوثيقة الثالثة مع العبارة الثانية. بون بلا ما نخدمو هاد التمرين هذا ندوزو مباشرة للدرس باش نحاولوا اننا نستافدو اكثر. ندوزو دابا لاباج 54 هي هادي. بون هنايا لا lettre de vœux. غادي نحاول انني نقرا لكم هاد لا lettre وغادي نجاوبوا على الاسئله ديالها لي زيكزارسيس كومبريهنسيون ونشرحوها. اول حاجه عاد نجاوبوا على لي زيكزارسيس. Cher ami Ilias, c'est avec une immense joie que j'ai appris que votre collège a réalisé un franc succès lors de la finale régionale pour le meilleur projet d'environnement qui s'est déroulé le 4 avril dernier à l'Académie. قالك الصديق ديالك العزيز إلياس هي شير أمي إلياس. انت غادي تصيفط له واحد الرسالة غتقول له فيها كان من دواعي سروري البالغ أنني عرفت أن الكلية ديالك حققت واحد النجاح كبير خلال النهائي الإقليمي لواحد الأفضل مشروع بيئي اللي تقام في 4 أبريل في الأكاديمية. Votre projet d'effet papier qui a eu le premier prix était extraordinaire et les participants se sont illustrés par leur implication qui a impressionné le public et le jury. قالوا كان المشروع ديالك ديال الورق اللي فاز بالجائزة الأولى استثنائيا وتميزوا المشتركين ديالك اللي كنتي مخدمهم عندك بالمشاركات ديالهم اللي اثارت اعجاب الجمهور واللجنه ديال التحكيم. Il était véritablement les premiers acteurs de la mise en place d'une gestion responsable des papiers, installation des trucs, diagnostic sur la consommation de papier dans l'établissement, mise en place d'une campagne de sensibilisation pour mobiliser élèves, enseignants et personnel
ادمينستراتيف. وغادي تقول له كان وقال له لقى هذاك الشيء ديالك كان بالفعل اللاعبين اللي خدمتيهم كانوا هما الاوائل في تنفيذ الاداره ديال المسؤوله ديال الورق والتركيب والفرز، وزعما استطاعوا انهم هما اللي يفوزوا بجداره. وتشخيص استهلاك الورق اللي محيت هما اعطاو التوعيه، هضروا على التوعيه في المجال ديال الورق، وتشخيص استهلاك الورق في المؤسسه والتنفيذ. ونفذوا واحد الحمله توعويه للتعبئه ديال الطلاب والمعلمين والموظفين الاداريين باش يعلموا التلاميذ والاطفال والمعلمين والموظفين الاداريين، يعلموهم كيديروا يحافظوا على الورق. En cette heureuse occasion, je t'adresse tous mes sincères vœux de réussite et bravo encore une fois à tous les participants pour leur performance. وفي في هذه المناسبة السعيدة كيبعث له التمنيات ديالو الصادقة بالتوفيق، ومرة أخرى كيهنئو وكيهنئ جميع المشاركين اللي على الأداء ديالهم. Avec tous mes vœux de succès, je t'envoie en pièces jointes quelques photos que j'ai prises. وغادي يقول له مع كل التمنيات ديالي كنرسل لك هاد الدعوه وبعض الصور اللي التقطتها في الحفله. اميكالومون هي شي حاجه ودوده او لا زعما كيرسل له الود ديالو والسعاده ديالو. جواد هنا كتكون لا سيمياتور. بون امبرسيوني هي الاثاره ديال الاعجاب ديال شي واحد. هنايا جونغيشيمون ليكسيك زعما باش نفهموا هاد العبارات اكثر غادي نشرحهم لكم. امبرسيوني هي اثاره ديال الاعجاب، وهي فير دو ليفور اتير لاتونسيون، هي ان يكون لشي واحد تاثير، شي حاجه ليها تاثير اولا كتثير شي حاجه كثير لنا انتباه. دياغنوستيك هي هو التشخيص. identification de la nature d'une situation. التشخيص هو واحد التحديد ديال الطبيعه ديال الموقف. بون انا شرحتهم لكم، دابا غادي ندوزو لهاد جو كومبرون. هنا كيف ما كتلاحظوا عندنا واحد صور، صوره واحد، صوره جوج، صوره ثلاثة. غادي ندوزو دابا لجو كومبرون. premier exercice: observe les images et je relis par une flèche. قالك غادي تلاحظ هاد الصور وغادي تصيل بواحد السهم. الصوره الاولى واش هي هاد الصوره، واش هاد الصوره الاولى كتبين لنا ان افيش بور ليتي كونتر لو غاسبياج دي بابيي. واش الصوره الاولى كتبين لنا واحد الملصق المكافحه ديال النفايات، اولا لا جوا دو لا فيكتوار، اولا الفرحه ديال النصر، اولا لا كومباني دو سونسيبيليزاسيون، اولا حمله ديال التوعيه. بون الصوره الاولى كتبين لينا لا جوا دو لا فيكتوار، كتبين لنا الفرحه ديال النصر. كيف ما هادو كتشوفوا انهم كي فرحانين بزاف و فرحانين بزاف ماشي غير شويه، وباين عليهم انهم الفرحه ديالهم فرحه ديال النصر. بون غادي نسطرو، غادي نديرو السهم على لا دوزيام الفراز، العباره الثانيه. بون هنا عندنا ليماج دو، هي هاد التصويره الثانيه. قالك شنو كتعني، واش افيش بور ليتي كونتر لا غاسبياج دي بابيي، قالك واش ملصق المكافحه ديال النفايات الورقيه، اولا لا كومباني دو سونسيبيليزاسيون، اولا حمله ديال التوعيه. بون هذه حمله ديال التوعيه كيف ما كتشوفوا هنا كيوعيو التلاميذ وكيعطيوهم واحد الوراق باش يتوعاو كثر. بون غادي نديروها في حمله، غادي نسطر على حمله ديال التوعيه، نوصلوا سطر لا كومباني دو سونسيبيليزاسيون. بون هنايا عندنا ليماج 3، الصوره الثالثه هي هذه كيف ما كتشوفوا. جو لي ميت مي زامبرسيون بابي، هي هذه كيف ما كتشوفوا. قالك بيان سور غادي تكون هاد التصويره غادي تكون
افيش بور ليتي كونتر لا غاسبياج دي بابي، غادي تكون ملصق المكافحه ديال النفايات الورقيه. صافي هما هادو الاجوبه. غادي ندوزو دابا لا دوزيام اكزارسيس. قال لك كومبليت لو طابلو سويفونت، غادي تكمل الجدول التالي. قال لك كيلي لو تيب دي دوكيمون، قال لك شنو هو النوع ديال الوثيقه. زعما هاد الوثيقه هادي سي اون لاتر، رساله، لاتر. اون لاتر كيف ما كتشوفوا اللي ما بانتلوش، ها هي اون لاتر. بون هنايا قال لك كي لا ايكري، شكون اللي كتب؟ جواد كي ايكري. غادي نكتبو هنايا جواد. جواد. قال لك كي تشي الادريس، شكون لمن موجهه هاد الرساله؟ موجهه لإلياس. زعما شكون الموجه، شكون الموجه في هاد الرساله؟ هو إلياس، حيت هو الصديق ديالو. جواد رسل لإلياس هاد الرساله، يعني إلياس هو الموجه. quelle est la relation qui existe entre les personnes؟ قال لك شنو هي العلاقه ما بين هاد جوج شخصيات. العلاقه ما بيناتهم هما دي زامي، اصدقاء. غادي نكتبو هنايا دي زامي اولا اميتيان. نكتبو اميتيان. العلاقه ديالهم علاقه صداقه، اميتيان. هنا قال لك سو تيكست فيز قال لك واش هذا النص كيهدف الى remercier والشكر، exprimer des vœux تعبير عن التهنئة، demander une autorisation طلب الإذن. بون هذا النص كيهدف الى التعبير عن التهنئة. غادي نديرو هنا علامة. بون الصفحة الاولى واضحة لكم. غادي ندوزو دابا لوطخ باج، لا باج 55 باردون. هنايا كيف ما كتشوفوا عندنا je développe et je réinvestis. Quel sentiment éprouve جواد؟ شنو هو الشعور ديال جواد باش الشعور ديال جواد باش كان كيرسل للصديق ديالو هاد الرساله؟ الشعور ديالو صراحه كان كيشعر بالفرح، حيت قال له سي اون ايمونس جوا، من دواعي السرور ديالي انني نكتب لك هاد الرساله. كان زعما فرح بزاف. بون غادي نديرو جواد غيس دو لا جوا. جواد غيس دو لا جوا، زعما كان الشعور ديالو هو الفرح. جواد يشعر بالفرح. جواد غيس دو لا جوا. غيس دو لا جوا. جواد غيس دو لا جوا. غادي ندوزو دابا لا دوزيام اكزارسيس. اكيل اوكازيون، باي مناسبه رسلوا هاد الرساله بالمناسبه ديال التحقيق ديال كليه الياس، واحد النجاح كبير خلال النهائي الاقليمي، الافضل مشروع بيئي اللي تقام في 4 ابريل في الاكاديميه. بون حنا غادي نكتبوا ا لوكازيون دو لا réalisation des collèges، بالمناسبه ديال النجاح ديال الكليه ديالو. à l'occasion de la réalisation des collèges de votre collège. بون هنايا الكتابه ما قدنيش الصار وكملت لكم هنايا.
دابا نحاول انني لما كانتش واضحه الكتابه قولوها لي في الكومونتير باش نكتبها لكم في واحد الكومونتير. troisième exercice où et quand l'événement a eu lieu. قالك شنو هو فين هو فين تكتب هذا الشيء، فين تكتب هذا الشيء او فين تكتب ومتى تكتب هذا الحدث. بون تكتب في الاكاديمي، في الاكاديميه. تقام هذا الحدث في الاكاديمي، تقام في الاكاديميه، ولا غادي نديروه في الكوليج، تقام في الكوليج وفي الاكاديميه. l'académie. وكون متى لو 4 افريل. تقدروا تكتبوا هنايا او كوليج اولا à l'académie, c'est la même chose. Le 4 avril, le 4 avril dernier. Le 4 avril dernier. ابريل فيه 4 الفائت. قال لك la quatrième exercice comment s'appelle le projet qui a eu le premier prix. قال لك شنو كيتسمى المشروع اللي حصل على اول جائزة. المشروع اللي حصل على اول جائزة كيتسمى ديفي بابيي، المشروع ديال الورق اولا تحدي الورق. سي لا ميم شوز. لو بروجي كي ا او لو بروميير بري سابيل ديفي بابيي. ما غاديش تقدني هاد هنايا السطر، غادي نكتب لكم غا ديفي بابيي، نتوما غادي تكتبوا لو بروجي كي ا او لو بروميير بري سابيل ديفي بابيي. سابيل ديفي بابيي. ديفي بابيي. غادي ندوزو دابا لا 5e exercice. C'est les activités réalisées lors de la mise en œuvre des projets. قالك غادي تستشهد اولا تقول لنا الانشطه اللي تقامت باش تنفذ هذا المشروع. الانشطه اللي تقامت باش تنفذ هذا الموضوع هي لا كومباني دو سونسيبيليزاسيون، واحد الحمله ديال التوعيه. اون كومباني دو سونسيبيليزاسيون، حيت هما داروا واحد الحمله ديال التوعيه على هاد الورق وكيفاش تحافظوا على الورق. une campagne de sensibilisation. Campagne bah une campagne de sensibilisation. حملة ديال التوعية. قالك جواد اكسبريم، جواد كيهدف الى دي remerciements شكر، دي فو الى تهاني، دي روغري ولا الى الندم. كيهدف الى التهاني، كيهنئ إلياس. Bon, غادي ندوزو دابا لا 7e exercice, l'exercice 7. relève les moyens qu'il a utilisé. قالك غادي تلاحظ الوسائل اللي استخدمناها في هذا النص، وغادي تجاوب على هذه الاسئله. قالك هنايا phrase pour exprimer les vœux، جمل كتهدف التهاني اولا التهنئه. التهاني حيت هنا les vœux الجمع. phrase sans verbe، جمله بدون فعل. هنا مهم عندنا كيف ما هنا كاتبيننا سي افيك ان ايمونس جوا، هذه ما فيهاش فيرب في خطره، غادي نكتبوها هنا. جمله ما فيهاش الفعل هي سي افيك ان ايمونس جوا. هنايا عندنا phrase avec sujet، جملة بالفاعل زائد plus verbe، زائد الفعل. عندنا que votre collège، هي هنايا que votre collège a réalisé un franc succès lors de la finale régionale. عندنا غادي نكتبوها que votre collège
a réalisé un franc sexu lors de la finale régionale. مهم اللي ما بانتلوش كتابتي راني قلت لكم فين كاينه في النص، هي هنايا. Votre collège a réalisé un franc sexu lors de la finale régionale. باش في التعليق كتبقاو تقولوا لي ما قلتيناش في مكتوبه. المهم انا قلت لكم في مكتوبه في النص votre collège que votre collège a réalisé مكتوبه في الاول ديال النص، غير لاحظوها que votre collège a réalisé un franc sexu lors de la finale régionale. غادي ندوزو دابا l'exercice 8. Penses-tu que c'est important de faire ce genre de projet à l'école? Pourquoi? قالك قالك نتايا واش من المهم القيام بهذا النوع من المشاريع. هنايا هاد المشروع ديال الحملة ديال التوعية ديال على الورق، واش من المهم القيام بها، واش زعما من الأهمية أننا نصوبوا بحال هاد المشاريع. وي نعم، وي وي. غادي نقول لكم علاش. pourquoi لماذا؟ parce que j'avais déjà reçu une lettre de غادي نقول لكم علاش. parce qu'il éduque les élèves et augmente leur sens des responsabilités. حيت كيوعي الاطفال وكيزيد من الشعور ديالهم بالمسؤوليه. car اولا parce qu'il car il éduque les élèves et augmente leur sens الشعور ديالهم des responsabilités. الشعور ديالهم بالمسؤولية responsabilité responsabilité. غادي ندوزو دابا. المهم غادي نعاود نشرحه لكم. وي نعم، car elle éduque les élèves et augmente leur sens des responsabilités. حيت كيوعي التلاميذ وكيزيدهم من الشعور ديالهم بالمسؤوليه. غادي ندوزو دابا l'exercice 9. As-tu jamais reçu une lettre de vœux ou de félicitations? Qu'est-ce que tu as ressenti? قالك واش سبق ليك انك تلقيتي واحد رساله ديال التهنئه، شي واحد صيفط لك رساله ديال التهنئه، وكيفاش كان الشعور ديالك؟ وي سبق ليا وشعرت بالفرح بواحد الثقه في نفسي. غادي نكتبوا وي. Oui, j'avais déjà reçu une lettre de vœux, et j'ai ressenti de la joie وشعرت بالفرح et de la confiance en moi. غادي نعاود لكم الشرح. Oui نعم، j'avais déjà reçu une lettre de vœux et j'ai ressenti de la joie
et de la confiance en moi. وي شعرت بالفرح وبالثقة في النفس ديالي. غادي ندوزو دابا للجورسيان. غادي نكتب لكم هنايا كيف ما قال لك كومبليت باغ فير ديفو. فير ديفو هي تستعمل تهاني ايفينمون اوغوز حدث سعيد لتر دو فو رسالة تهاني رسالة تهنئة. المهم غادي نكتبهم لكم مباشرة باش نشرح لكم مباشرة باش تفهموا اكثر. هنايا غادي نكتبوا ان لتر في هذا الفراغ الاول ان لتر دو فو une lettre de vœux à l'occasion d'un événement heureuse في لا دوزيام في هذوك الفراغات الثانيين غادي نكتبوا événement heureuse وهنايا غادي نكتبوا حيت هادو كاينين غير 3 ديال الفراغات وهذوك الفراغات اللي ما بين الاقواس ديال غامادون والعيد. الفراغات هذوك راهم غير كيعطيوك الاعياد الاخرى العيد الفطر وعيد الاضحى etc. هنايا غادي نكتبوا pour les expressions utilisées pour faire des vœux بون غادي نقراه لكم هاد الجوغوتين كامله وغادي نشرحها لكم. On écrit une lettre de vœux à l'occasion d'un événement heureux, mariage, nouvel an, réussite à l'examen, obtention d'un prix, fête religieuse, Ramadan, l'Eid. Les expressions utilisées pour faire des vœux sont nombreuses. Parmi les plus utilisées, on peut citer la phrase avec sujet plus verbe. Au début, je veux présenter mes meilleurs vœux. Je vous souhaite une bonne et heureuse année. La phrase sans sujet et sans verbe au début que la nouvelle année soit. La phrase introduite par le verbe pouvoir ou subjonctif puisse la nouvelle année vous apporter. La phrase sans verbe meilleurs vœux, tous mes vœux, une souhaite de nom, bonheur, succès et prospérité pour. مهم قال لك كنكتبوا واحد الرساله ديال التهنئه بالمناسبه ديال الحدث السعيد كالزواج او راس السنه او اجتياز الامتحان او الحصول على واحد الجائزه او الاعياد الدينيه كالعيد كرمضان او عيد الفطر او عيد الاضحى etc. قال لكم كنستخدموا واحد التعابير باش نصوبوا واحد تهاني عديده من بينها الاكثر استخداما. كنذكروا الجمله مع الفاعل زائد الفعل في البدايه. مثلا غادي نعطيكم واحد ليكزامبل كاين هنايا. اقدم لك اطيب تماني هي je veux présenter mes meilleurs vœux اولا اتمنى لك سنه سعيده اولا الجمله بدون فاعل وبدون فعل في البدايه زعما في الاول ديال لا لتر في الاول ديال الرساله. مثلا ليكن العام الجديد اولا الجمله اللي كنديروها مع الفعل مثلا لماذا كتكون متعلقه بالشرط بحال دابا قد تجلب لك السنه الجديده غادي دير لك السنه الجديده ها شنو اولا سلسله من الاسماء اولا الجمل بدون فعل بحال دابا اطيب التمنيات اولا كل التمنيات اولا سلسله من الاسماء كالسعاده والنجاح والازدهار etc. المهم غادي ندوزو دابا j'applique et je transfère. قال لك suivant la structure de la lettre écris une lettre électronique à ton ami pour lui exprimer des vœux à l'occasion de sa réussite à l'examen. هاد التمرين غادي تصوبوه نتوما انا كنطلب منكم تصوبوه نتوما. هو
هاد التمرين عبارة عن انكم تصوبوا واحد لا لتر، واحد رسالة ديال التهاني بالمناسبة ديال مناسبة ديال الاجتياز الصديق ديالك الاختبار. غادي تصاوب واحد الرسالة، الشكل ديال الرسالة من خلال هذا الشكل اللي شفتي في هذه الرسالة هذه غادي تحاول تصاوب انت واحد الرسالة الكترونية للصديق ديالك كتعبر فيها على طيب التمنيات ديالك بالمناسبة ديال اجتياز الصديق ديالك للاختبار. هاد التمرين غادي نعطيه لكم نتوما، لا بغيتو تكتبوه في التعاليق كتبوها. المهم حاولوا انكم تكتبوا، لا فهمتوا مزيان كتبوا، لا ما فهمتوش راني مهم حاولوا انكم لا فهمتوا غير هاد الدرس هذا اللي شرحت لكم راكم مزيانين. غادي ندوزو دابا للجو رياجي التفاعل. قالك هل تبادل التهاني في العلاقات الاجتماعية؟ زعما واش كتصيفط للصديق ديالك التهاني او للعائلة ديالك او المهم شي حد من العائلة. جيستيفي تا ريبونس اون كيلك فراز، غادي تبرر الاجابة ديالك في الجمل قليلة. échange des vœux est-il important dans les relations sociales؟ جيستيفي تا ريبونس اون كيلك فراز. المهم هادي اللي شرحت لكم. غادي تحاولوا هاد التمرين هذا ديال جابليك اي جو ترانسفير تجاوبوا عليه في التعاليق، هو جو رياجي اللي شرحت لكم. بون سي لا فين دو سات لوسون. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان من الدرس ديال اليوم. ما تنساوش ديروا لايك الا عجبكم الفيديو، وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد، وتفعلوا جرس التنبيهات باش يوصلكم كل جديد. allez au revoir à la prochaine vidéo ان شاء الله.